Mes chers étudiants, salam alaikum, مرحبا بكم عبد القاسم الشادلي في une autre séance ديال اكسل. كنذكركم دائما انكم تابوناو وتكليكيو على الجرس باش يوصلوكم لي نوتيفيكاسيون، حيت لي سيونس ان شاء الله اللي غادي يجيو يسون تري امبورطونط بالنسبه للناس اللي غادي يدوزو ليكزامان. الوغ اليوم غنهضروا سبيسيالمون بعدا على سكون ابل لي ريفيرونس ريلاتيف اي ريفيرونس ابسول. إلا عقلتو باغ اكزومبل ملي كنكونو خدامين في اكسل، باغ اكزومبل انا عندي هنا واحد لا سيلول فيها لو شيفر 12 وهنا باغ اكزومبل عندي 2، انا هنا باغ اكزومبل عندي غادي ندير ايغال وغادي ندير هادي باغ اكزومبل بلس هادي، داكوغ وندير اونطري. باغ اكزومبل هنا عندي 11 وهنا عندي باغ اكزومبل 2. دابا انا الى غليسيت لاحظوا هنا عندي F6 plus G2 F6 plus G6 pardon. دابا انا سي جو غليس هو كيعرف بلي انا هبطت اون سيلول لتحت، سو كي فو دير غادي يمشي لهاد لي سيلول، داكوغ، غادي يخلي لي كولون فيكس وغادي يزيد لو 6 يردو 7. ريغاردي F7 G7 F7 G7، يعني هو غادي يفهم بلي انا راني بغيت لا صوم ديال لي سيلول اللي جايين في هاد لو كونتكست هذا. ولو كان جليسيت على اليمين بحال هنايا غتركزوا معايا، باغ اكزومبل لو كان جليسي ادروات، داكوغ، هو عندي باغ اكزومبل هنا لو شيفر 2 وعندي هنايا لو شيفر 3، داكوغ. باغ اكزومبل الا درتي هنايا ايت ايغال هادي ملتيبليي باغ هادي، داكوغ. نتوما افوتر افي دابا الا جليسيت هنا اش غدير؟ مين جاب 18 قبل ما نكليكيو؟ 18 هي هاد لو 3 ملتيبلي في هاد لو 6، خاطر انا مين كالكوليت هنا كالكوليت لو 2 فوا لو 3، كالكوليت جي 10 مضروبه في كا 10، ها هي جي 10 مضروبه في كا 10. انا بويسكو جليسيت على لا دروات هو اوتوماتيكمون كاع لي سيلول اللي راني خادم بهم هنايا غادي ديكاليهم اون فوا سور لا دروات. يعني باغ اكزومبل تا كنت هنا جي 10، هو من غادي يجي يدير هنايا غادي يدير باغ اكزومبل هنايا راني داير جي 10 كا 10، هنا غادي يمشي يدير ال 10، داكوغ. هنا غادي يدير ال 10 فوا كا 10، هادي غادي يدير هادي فوا هادي. علاش؟ باسكو مشيت على لا دروات. هذا سكون نابيل لي سيلول ريلاتيف، داكوغ. هذا هنا كنهضروا على سكون نابيل لي ريفيرونس ريلاتيف. مي بارفوا نتا tu as besoin de bloquer، داكوغ، بلوكي واحد لا سيلول. هنا كنستعملو لو سيني دولار. الو هنا بغيتكم تركزوا معايا مزيان. باغ اكزومبل ريغاردي الا جينا هنا في هاد لو طابلو ديالنا باغ اكزومبل، ودرت باغ اكزومبل انا هنا باغ اكزومبل درت باغ اكزومبل 1 داكوغ 2 داكوغ. بغيت ندير لا طابل دو ملتيبليكاسيون باغ اكزومبل، هاني غادي نجليسي حتى ل 10، ها عندي 1 2 3 5 جوسكا 10، وبغيت ندير ملتيبلي بحال واحد لو باغ اكزومبل. انا هنا بغيت 5، من بعد نردو 4 ولا نردو 3 ولا سو كي فيدير انا شنو بغيت هنا؟ بغيت هنا ايغال هذا، داكوغ، ملتيبلي باغ هذا، اونطري. دابا نتا الا سي تو غليس، الوغ راك ركزوا معايا، سي جو غليس هاني غليسيت هنا قبل ما نكليكيو في هادي، دونك هنا شنو كان عندنا؟ كانت عندنا F5 مضروبه في E6. دابا حنا غليسينا هبطنا لتحت، داكوغ. سا كي فيدير غادي يمشي ياخد هبطه، غادي ياخد F6 ها هي، داكوغ، F6 هادي باسكو هادي كانت هنا باسكو هبطنا غادي يزيد، وهادي كانت هادي غادي يزيد يهبط، غادي ياخد فوا E7. انا بالنسبه ليا فوا E7 مزيانه، داكوغ. ولكن نلاحظوا دابا سي جو كونتينيو غادي تلقاو بلي شحال هما لي كالكول، خصو يخرج لي 5 في 3 5 في 4 5 في 5 5 في 6. سو كي فيدير هنا كون جي غليسي هو غادي يبقى غادي ومتبع، باسكو انا راني عاطيلو دي فالور نتاع لي سيلول ريلاتيف. صافي راني انا بالعاني خليتو قلت له كل ما نهبط حتى انت زيد هبط معايا في الحساب. سو كي فيدير غادي يبقى يقبض 10 في 3 30 في 4 120 في 5 600 في 6 اي انسي دو سويت. انا لا ما بغيتش هكا في هاد لو كا هذا، انا بغيت يملتيبليي هذا في هذا هنا، ومن نجي هنا يملتيبليي 2 فوا 5. سو كي فيدير هاد لو 5 هذا جو فودغي لو بلوكي، ولكن جو فودغي لو بلوكي هنا في هاد لا فورمول هذا، جو فودغي لو بلوكي او نيفو ليني، داكوغ. هنا هادي
هاد الاف 5 هاد الاف 5 هادي بغيت نبلوكيها او نيفو ليني في الهبطه. داكوغ الوغ غادي نجي هنا وغادي ندير قدام الخمسه غادي ندير $1. سو كي فو دير شنو كنقول له انا؟ كنقول له هنا راه هنا هادي غادي خصك تخليها مبلوكيه هاد لا سيلول هادي او نيفو ليني بويسكو انا راني في لا ميم كولون، يعني راني دائما في الاف، ولكن شنو درت؟ بلوكيت لا ليني. دونك ريغاردي هنا دابا من غادي نجليسي كيسكي فا سباسي، وغيعطيني لو كالكول نيشان باسكو ريغاردي هنا اشنو دار. شوفوا هيا $F F5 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 داكوغ. وشكون اللي راه كيتبدلوا هاد لي الا خدينا على سبيل المثال الا درنا لا ميم شوز. ريغاردي الا درنا باغ اكزومبل غادي نديرو العكس، غادي نديرو او نيفو ليني. داكوغ او نيفو ليني باغ اكزومبل غادي ندير هكا جو في غليسي جوسكا 10 باغ اكزومبل. هادي جي غليسي جوسكا 10 داكوغ فوالا. وهنايا انا بغيت باغ اكزومبل هنا جو في ملتيبليي باغ 7 داكوغ. هادي قبيله قلت لكم هنا باغ اكزومبل هنا فو بوفي فيغ 4 ديرو اونطري سا شونج، بغيتو ديرو 8 ديرو اونطري سا شونج. دونك هنا غادي يبقى يكالكولي لك. دابا هنا سي جو في ايكال هذا داكوغ فوا هذا جو في اونطري. دابا سي جو غليس دابا عندي بروبليم هكذا نفس الكال اللي قلنا هنا. ولكن هنا دابا ريغاردي انا كنمشي على اليمين بحال هنا. شوفوا راه عندنا H6 فوا I5. دابا هنا نورمالمون غادي يعطيكم I6 فوا J5 I6 فوا J5 باسكو انا مسكو ديفييت على اليمين. هاد H6 غادي يزيدها على اليمين هي J6، وهاد I5 غادي يديفييها على اليمين هي J2، ونبقاو غاديين ونبقى كل ما حنا غاديين ادغوات هو بقى يديفي معنا. انا دابا هنا في هاد لا فورمول بغيت هادي تبلوكا او نيفو كولون، يعني هاد الاش هذا ما يبوجيش داكوغ. يعني هنا غادي نقول له شوف انا بغيتك تبلوكي لا كولون داكوغ $. سو كيف انت شنو درت هنايا؟ انت درت $1 باش تقول له شوف هاد الاش هذا هنا في هاد لا سيلول هاد الاش ما بغيتوش يتحرك. اي بيسكو حنا رحنا غاديين على اليمين بيان سور حتى لا ليني ما غاديش تتحرك. الوغ ريغاردي هنا كونت فو فيت كوم سا فوالا كتلاحظوا فوالا غادي دائما غادي تلقاو هنايا $. علاش؟ باسكو انا دومونديت منه باش انه هاد لا سيلول هادي ما تتحركش داكوغ. دونك هنا فو ديفو فيغ تري اتونسيون. شوفوا هنا جي بلوكي لا ليني وهنا جي بلوكي لا كولون. غادي نعطيكم مثال في التي بي كنبلوكيو لا ليني اي لا كولون. باغ اكزومبل سوبوزون ان عندكم واحد لي برودوي داكوغ، عندكم واحد لي برودوي وعندكم واحد لا كونتيتي كتشريوها داكوغ، وعندكم واحد لو بري يونيتير داكوغ. بون هنا باغ اكزومبل عندكم واحد الاور تاكس وهنا عندكم واحد تي تي سي داكوغ. هنا عندكم تي تي سي برودوي باغ اكزومبل عندك لي سوري داكوغ، عندك لي سوري وعندك هنا باغ اكزومبل لي كلافيي اوكي. باغ اكزومبل هنا شريت 10 ديال لي سوري وهنا شريت 15 كلافيي. لو بري جو سي با باغ اكزومبل هذا يدير 50 درهم وهذا يدير باغ اكزومبل 100 درهم. دونك حنا كنعرفو غادي نقولو تساوي داكوغ باردون غادي نقولو تساوي هذا فوا هذا. دونك هنا غادي نخلي لي كالكول ريلاتيف داكوغ. ولكن هنا نتايا بغيت تكالكولي داكوغ. هنا بغيت تكالكولي تساوي انت بغيت هنايا لو باغ اكزومبل لو مونطون تي في داكوغ. انت بغيت هنايا لو مونطون تي في باغ اكزومبل داكوغ. انت بغيت هنايا لو مونطون فوالا بغيت هنا بغيت هنا لو مونطون تي في داكوغ. وعندك واحد لا سيلول جايه، عندك واحد لا سيلول سميتها تي في. عندك لا تي في ديالك باغ اكزومبل هي 20% باغ اكزومبل داكوغ. اكزومبل عندك 20%. الوغ هنا انت كيسكو تو فو كالكولي بغيت تكالكولي هذا فوا 20%. انت يعني بغيت تقول له ايكال هذا ملتيبليي باغ هذا داكوغ. او عطاني 100 درهم داكوغ. 20% ديال 500 درهم. كاين سي ريغاردي سي فو غليسي يعطيك ان زيرو. حيت علاش؟ الا ملتيبليي هذا في هذا تلاحظوا من هنا لهنا هبطنا. سو كيف دير حتى هذه غادي تهبط. ها هي غادي تلاحظوا بلي انه غادي يعطيكم ان 21 داكوغ ان 20 باردون. ها هي ان 20. سو كيف دير انت من هبطت هنا كان خاصك تكتب قول له هاد لا سيلول بالضبط.
سو كي فو دير انت هذيك الان كان خصك تبلوكيها او نيفو كولون وتبلوكيها او نيفو ليني. غادي دير دولار باش تبلوكي لا كولون ودير دولار باش تبلوكي لا لين. صافي دير اكزاكتومون هاد لا سيت. ريغاردي دابا لي شوز يفون شونجي. فوالا دونك 300 هي 20%. نهار انت كتجي ترجع هادي كترجعها 10%، داكوغ اوتوماتيكمون لي طوطو ديالك غادي يتبدلو. دونك هنا خدينا اكزومبل بلوكينا لا لين، هنا خدينا اكزومبل بلوكينا هنا بلوكينا لا كولون، وهنا خدينا اكزومبل بلوكينا فيه لا ليني الى هنا بلوكينا لا ليني الى كولون. سي با باغ اكزومبل نفترض انني راني باغيكم ديروا هذا المثال هذا، داكوغ. دونك هنا باغ اكزومبل نفترض انني باغيكم ديروا هذا المثال، فوالا، وبغيتكم تكالكوليو لي هذا الوسط هذا كامل بلا ما تعاودوا تكتبوا لي فورمول مليون مره. سو كيف يدير، شوف انا دابا الا جيت جليسيت هكا كتلقاو بلي داكوغ لي شيفر ماشي هما هادوك. هنا ما خصش يخرج لي 1 2 3 1 2 3 1 2 3، خص لي يخرج 3 فوا 2 6 اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك عندي شي حاجه صافا، حيت علاش بحال دابا انا هنا داكوغ هنا كون جي غليسي يافي با دو فورمول، داكوغ. ولا باغ اكزومبل سيبوزون اننا هنا غادي نديرو هذا ياك ملتيبليي باغ هذا، اوكي. اونطري شنو قلنا قبيلات؟ قلنا الا جليسيت لهاد لو سونس هذا اش يوقع. دونك اشنو خصني ندير باش نجليسي لهاد لو سونس هذا وتطلع الامور زينه؟ غادي خصني نبلوكي، داكوغ، نبلوكي هاد اش 6، داكوغ. نبلوكيها اكيل نيفو؟ نبلوكيها او نيفو ليني. صافي دير هنا هاد 6 هذا غادي يخصو 1 دولار. ريغاردي دابا غادي نهضرو غير على لا ليني الاولى، هذا غادي يخصو 1 دولار. دونك هاني دونك هنا نو سي با سا. دونك شنو قلنا؟ اش دولار. دونك هنا قلنا بلوكي، لا هنا الفو بلوكي لا كولون، باردون، هنا الفو بلوكي لا كولون، يعني هاد الاش هو اللي يبقى فيكس. فوالا اونطري، هاد الاش هو اللي يبقى فيكس. فوالا دونك ريغاردي هنا رحنا ملاح، ولكن الا جلسينا هكا هبطنا غتلقاو بلي لا هنا ما رحناش ملاح. علاش؟ باسكو دابا ريغاردي ملي باغ اكزومبل هبطنا من هادي لهادي، داكوغ. هنا اش وقع؟ هاد الاي 6 هذا هنا شنو كان اي 6، داكوغ. لاحظوا هنايا كان باغ اكزومبل هنايا اي 5، لاحظوا دابا ولا اي 6. هنا غادي تلقاوه اي 7. علاش؟ باسكو هبطنا من هنا لهنا. سو كي فو لا فورمول من هبطناها هاد الاي غادي يبقى غادي يبقى يهبط معنا اي 5 اي 6 اي 7. حنا خصو شنو يبقى؟ خصو يبقى فيكس. هنا شنو كتفيكسيو؟ يعني هاد الاي 5 هذا انت راك باغي تفيكسيه اكيل نيفو. هاد الاي 5 هذا انت راك باغي تفيكسيه او نيفو كولون، او نيفو ليني. هذا خصو ما يبوجيش، خصك دائما تملتيبليه هنا. سو كي فيدير غادي تجي هنايا ريغاردي وتزيد له هنايا 1 دولار، داكوغ. دونك هنا لاحظوا هنا حنا نقولوا له هذا فهذا اون بلوكون، هذا بلوكيناه في هذا لو سونس وهذا بلوكيناه في هذا لو سونس. دابا الا عاودنا جليسينا هكا غادي نلقاو بلي عندنا لي ميم ريزولطا، وإلا هبطنا هكا غادي تلقاو بلي لو طابلو ديالنا غادي يخرج لنا لي فورمول اوتوماتيكمون سون بوجي. دونك هنا هضرنا على سو كون نابيل لي ريفيرونس، هنا هضرنا على سو كون نابيل لي ريفيرونس ابسولو و لي ريفيرونس ريلاتيف. من تبغيو تخدموا لي ريفيرونس ابسولو كنخدموا بلو دولار. لو دولار هادي سي اون ريفيرونس ريلاتيف، هادي كتفيكسيو لا كولون اي لا ليني، هادي كتفيكسيو لا كولون باسكو درتو لو دولار قبل لا كولون، وهنا كتفيكسيو لا ليني باسكو درتو لو دولار باردون افون لا ليني، داكوغ. دونك هادي حاجه الاولى. الحاجه الثانيه بون سي خطرات تحتاجوا ان اون سيلول تسميوها. شي مثال باغ اكزومبل الا جيت لهاد ليكزومبل اللي كنت خدام فيه هذا، باغ اكزومبل جيت قبيله قلت لكم هادي لا تي في. لاحظوا هنا اشنو على من كنعيط، هنا كنعيط هنا على راني مفيكسي هاد لا سيلول. لنفترض ان جيت هاد لا سيلول ودرت لها ديفينير ان، خليوها سميتها تي في، داكوغ، ونقول له اوكي. دونك هي سميتها تي في. لاحظوا هنا جو بو فونيغ هنا ونقول له هادي ملتيبليي باغ تي في. هو كيقول لك ديجا بلي لاقي بلي داكوغ باردون فوا تي في، فوالا، داكوغ. لاحظوا دونك سي جو سيليكسيون، فوالا، غتلقاو بلي لو كالكول دابا الا رجعت هادي 20، فوالا،
داكوغ غير هنايا اوليو باش تبقى عاقل على ان 21 انت كتبقى عاقل على راسك بلي واحد لاسيول راه عندك كيلكو بار شحال لا ريفيرونس ديالها ما راكش عاقل، ما راك عاقل بلي كسميتها، راك عاقل بلي راك عاطيها ان نون سميتها تي في ا وكتبقى خدام به داكوغ فين ما بغيت كتعيط. دونك هذه الحاجه الثانيه اليوم. الحاجه الثالثه هذا الشيء علمته لكم ومازال غادي نديروه في كيلكو زيكزيرسيس داكوغ. بقات لنا هاد لا بروبليماتيك باغ اكزومبل لاحظوا معايا على سبيل المثال سي با باغ اكزومبل انا سوبوزون غادي نجي هنايا وندير ا داكوغ. غاردي عندي ان بروبليم هنا كيقول لي ودي عندك دي زيرور داكوغ. الوغ هنا باش واش تراه صاري سوبوزون نتا هاد الا راه بعيد واش تراه صاري علاش عندي هنا ايرور. كتجي هنايا كتمشي باغ اكزومبل فورمول وكتجي هنا في فيريفيكاسيون دي زيرور وكدير له repérer l'erreur طاق اوتوماتيكمون كيقول لك شوف ها هو ليرور من راه جايك داكوغ. شوف لا سورس دو ليرور فين راه كيقول لك من هنا راه باديه ليرور سو كي فو دير باغ اكزومبل انا الا جيت وصحيت هذا رجعتو هوب اوتوماتيكمون هو غادي نصحح ليرور ديالي داكوغ. دونك كيقول لك ها هو بروبليم بيان سور. هنا كتجي سوبريمي لي فلاش باش لي فلاش يمشيو لك. دونك هنا كومون اون في هنا قلنا اون تراكي لي زيرور مي سبيل المثال باغ اكزومبل غادي نجي ندير هنا دونك هنا كيقول لي شوف هما عندك دو زيرور هنا غادي نقول له واخا قول لي الاصل ديال ليرور منين جا روبيري اون ايرور داكوغ. باغ اكزومبل هنا نجي نقول له ودي شوف لي الاصل ديال ليرور منين جاني داكوغ. غادي نمشي هنا ونقول له روبيري اون ايرور طاق. شوف كيقول لي هادي راه جينيرات لك هاد ليرور وهاد ليرور هي اللي راها مجينيريه هاد ليرور. هنا لا كونتيتي كان خاصها تكون نوميريك باغ اكزومبل 12 hop. Donc automatiquement ça corrige, supprimer les flèches et voilà, d'accord, nous avons appris comment repérer les erreurs, d'accord, comment traquer les erreurs. Bien sûr les graphiques غادي نخليو لهم ان شاء الله حصه ديالهم بوحدها. نتمنى انكم تخدموا مزيان هاد القضيه ديال لي ريفيرونس ابسولو باسكو كنحضركم يا ان غران بورسونتاج انها تكون عندنا في ليكزامان في وسط ليكزيرسيس. الوغ خصكم تكونوا متبتين فوقاش نديرو الدولار فوقاش ما نديروهش، واش نديروه مع لا كولون ولا نديروه مع لا لين. المره الجايه غادي ندير لكم ان بوتيت اكزرسيس فيه واحد لا ريفيرونس ابسولو على لا كولون اي لا لين هكذا باش ناخذوه كوم تي بي دو باز. وما بقى لي الا نشكركم على الانتباه ديالكم ونعاود نذكركم انكم تابوناو معنا وكليكيو على الجرس باش يوصلكم لي نوتيفيكاسيون. الصديق ديالكم بالقاسم الشريف يحييكم والى حلقه اخرى ان شاء الله.